السلام عليكم متابعينا، كالعادة السلعة والسومه عند روبي بيجاما 34. اليوم جبنا لكم سلعه ما شاء الله. عندنا البيجاما، عندنا les ensembles، عندنا الروبه. رانا حالين في البلاد en face cosmétique خضري منين يبيعوا قش الكاطو. اليوم جبنا لكم les motifs تاع روبه ما شاء الله، هادو كامل 220 الف. Les motifs روعه ب les couleurs، les tailles. Voilà، عندنا ensemble قطيفة 240 الف. عندنا الروبه هذه كامل منا 100 الف. عندنا l'ensemble هذا 120 الف. عندنا nuisette، عندنا ال bustier سروال، عندنا ال bustier short، بيجاما تاع قفالي عاودت دخلت ensemble 180 الف. ما تنساوناش بال j'aime و partage باش toujours نحط لكم جديد. عندنا بيجاما شتوية خشينه راهي ب 180 الف. كاينه تاع اسبانيا، كاينه تاع الترك، حاجة ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا اخواتاتنا. بيجاما grande taille تاع 100 الف عاودت دخلت بقوة هذه المرة. عندنا البيجاما تاع 90 الف ثاني toujours ب les motifs، qualité ما شاء الله. Voilà، مرحبا بكم خاوتنا. السلام عليكم متابعينا، كالعادة السلعة والسومه عند روبي بيجاما 34. اليوم جبنا لكم سلعه ما شاء الله. عندنا البيجاما، عندنا les ensembles، عندنا الروبه. رانا حالين في البلاد en face cosmétique خضري منين يبيعوا قش الكاطو. اليوم جبنا لكم les motifs تاع روبه ما شاء الله، هادو كامل 220 الف. Les motifs روعه ب les couleurs، les tailles. Voilà، عندنا ensemble قطيفة 240 الف. عندنا الروبه هذه كامل منا 100 الف. عندنا l'ensemble هذا 120 الف. عندنا nuisette، عندنا ال bustier سروال، عندنا ال bustier short، بيجاما تاع قفالي عاودت دخلت ensemble 180 الف. ما تنساوناش بال j'aime و partage باش toujours نحط لكم جديد. عندنا بيجاما شتوية خشينه راهي ب 180 الف. كاينه تاع اسبانيا، كاينه تاع الترك، حاجة ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا اخواتاتنا. بيجاما grande taille تاع 100 الف عاودت دخلت بقوة هذه المرة. عندنا البيجاما تاع 90 الف ثاني toujours ب les motifs، qualité ما شاء الله. Voilà، مرحبا بكم خاوتنا.